السلام عليكم الاخوان، حنا حاليا كنتواجدوا الاخوان في ال double voie ديال les بحال كما كتشوفوا اللي هي ديال ال double voie. جبنا لكم محل تجاري اللي هو هذا كما كتشوفوا، اللي المساحة ديالو الاخوان 90 متر، وعندك في الميزانين 45 متر، وفي ال sous-sol فيه 111 mètre carré. جا في موقع استراتيجي كما كتشوفوا الاخوان، fini يعني ما شاء الله، les lits faux plafond ما شاء الله كبير، ال sous-sol ب séparation بالعود ما شاء الله كبير. يدار هنايا restaurant، يدار boulangerie، يعني اي activité راه مزيانه هنايا كما كتشوفوا، يعني ما شاء الله كبير، مساحة كبيره، وجا على الشارع double voie ديال الازدهار. شوفوا الاخوان، هذا هو ال sous-sol ديالو كما كتشوفوا، يعني ماشي خاوي، يعني مبني الاخوان، فيه les salles de bain، فيه واحد، فيه جوج ديال الغرف هنايا كما كتشوفوا اللي هما هادو. الغرفة الثانية اللي هي هذه، يعني هنايا تستغل مثلا كما قلت لكم boulangerie ولا شي حاجه، يعني كبير هادشي ما شاء الله. كما قلت لكم الاخوان، مساحة اللي في ال sous-sol 111 mètre carré، rez-de-chaussée كاين فيه 90 متر، و ميزانين الاخوان اللي غادي نشوفوا الميزانين اللي هو هذا فيه 45 متر، يعني كبير. دار فيه يعني دار هنايا دار كراسة طبالي يعني.